أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نستأنف إن شاء الله تعالى قراءة كتاب التدبيرات الإلهية في إصلاح المملكة الإنسانية لسيدي الشيخ الأكبر محي الدين ابن العربي رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ونحن الآن في قراءة الباب الخامس في الاسم الذي يخص الإمام وحده، وفي صفاته وأحواله، وأن الإمام لا يكون إلا واحدا من أربع: إما عالم عامل، أو عالم غير عامل، أو لا عالم ولا عامل، أو عامل وغير عالم. والله تعالى أعلى وأعلم. وفي هذا الباب سيتكلم أيضا الشيخ محي الدين على كيفية سياسة الإمام لخواصه ولعامة أجناده وكيفية ظهوره لهم، وما هو الميزان في ذلك. وهذا الباب من أجمل أبواب هذا الكتاب، وفيه فوائد كثيرة في السلوك وفي إصلاح الإنسان نفسه. فنبدأ وبالله التوفيق. إذن بعد الانتهاء من الباب الرابع الذي تحدث فيه الشيخ قدس الله سره عن سبب الحرب بين العقل والهوى، وأن الهوى هو الأمير الثائر الذي يريد أن يستولي على مدينة البدن ويصرفها تحت أمره وينزع الملك عن الخليفة الذي هو الروح. فهنا في هذا الباب الخامس سيتكلم الشيخ محي الدين عن الاسم الخاص الذي يخص الإمام وهو الخليفة، وعن صفاته وأحواله، وكذلك سيتكلم عن بعض الأمور التي يجب على الخليفة أن يتبعها في سياسته لخواصه ولعامة أجناده في هذه المملكة الإنسانية. فيقول: الباب الخامس في الاسم الذي يخص الإمام وحده وفي صفاته وأحواله، وأن الإمام لا يكون أبدا إلا واحدا من أربعة أصناف. يعني جرت الحكمة الإلهية في العالم أن يكون للخليفة عليه اسم يختص به وحده دون غيره، لا سبيل إلى أن يتسمى به أحد حتى إذا ذكر هذا الاسم تميز وعرف، ولم يعطه اللفظ على مجرى العادة أن يفهم منه غير الإمام ولا عليه من بقية أسمائه ولو كانت ألفا، بوقوع الاشتراك تأسيا بمن استخلفه وهو الله سبحانه وتعالى. يعني كما أن اسم الله يخص حضرة الخالق سبحانه وتعالى فلا يتسمى به غيره، وإذا ذكر اسم الله فتعلم الإشارة أنه اسم لخالق الكون الواحد الأحد سبحانه وتعالى. فكذلك الخليفة لا بد أن يكون له اسم يخصه، إذا ذكر يعلم أن هذا هو الخليفة. فذلك تأسيا بمن استخلفه وهو الله تعالى، فإنه سبحانه اختص باسم الألوهية، حتى إذا قال أحد الله لم يفهم من هذا الإطلاق سوى الفاعل سبحانه. ألا ترى لما أنزل تعالى قوله اعبدوا الله الآية لم يقولوا وما الله، ولما قيل لهم
اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن. إذن عرفوا اسم الله ولم يعرفوا بداية اسم الرحمن. قلنا أو فلنا أن ننظر أي اسم يختص به هذا الإمام نطلقه عليه، فلم نجد شيئا إلا ما سماه به الله تعالى في قوله وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، وقد منع سبحانه أن يوجد منه في زمان واحد اثنان، فحسم ذلك بقوله، يعني قوله عليه الصلاة والسلام إذا بويع لخليفتين فاقتلوا الآخر منهما، فلا يصح إقامة ملك بين مدبرين وإن اتحدت إرادتهما. إذن الاسم الذي يخص الإمام هو الخليفة، فهذا هو الاسم هو الذي ذكره الله سبحانه وتعالى إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. وقد قال الشيخ محي الدين في أول هذا الكتاب أن الروح في الإنسان هو مثل آدم في العالم، فهو خليفة على الإنسان كما أن آدم أنزله الله خليفة، والله تعالى أعلى وأعلم. إذن لا يصح إقامة ملك بين مدبرين وإن اتحدت إرادتهما. قال الله تعالى لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، لأنه قد يأمر أحد الخليفتين بعين ما ينهى عنه الآخر، ولا بد من امتثال أمر أحدهما إذ لا يسوغ امتثال الأمرين لأنهما متناقضين. فإن تركوا يعني الرعية إن تركوا عوقبوا وإن أطاعوا أحدهما عاقبهم الآخر، إذ بنفس ما يطيع الواحد عصوا الآخر فعاقبهم من عصوه، فوجب على من أطاعه نصرهم، فأدى ذلك إلى حروب وفتن تشعل عن تدبير الملك فيخرب هذا الملك، فلهذا نص على خليفة واحد. اعتراض: فإن قيل قد سمعنا الله تعالى يقول وهو الذي جعلكم خلائف في الأرض، وقد قلت إنه واحد شرعا، فكيف الجمع؟ فنقول إن سر الخلافة واحد وهو متوارث، تتوارثه هذه الأشباح يعني الأجسام. فإذا ظهرت في شخص أو ظهر في شخص هذا سر الخلافة، فإذا ظهر في شخص ما دام ذلك شخص متصفا به من المحال شرعا أن يوجد لذلك القبيل في ذلك الزمان بعينه في شخص آخر، وإن ادعاه أحد فهو باطل ودعواه مردودة، وهو دجال ذلك الزمان، يعني الذي يدعي الخلافة في زمن وجود الخلافة أو الخليفة. فإذا فقد ذلك الشخص انتقل ذلك السر إلى شخص آخر فانتقل معه اسم الخليفة، فلهذا قيل خلائف. فانظر في هذا الفصل فقد نبهت فيه على أسرار لم أجزم على إيضاحها يعني في بداية الأمر. تنبيه: فإذا تقرر هذا وثبت فينبغي لهذا الخليفة أن يتخلق بأسماء من استخلفه حتى يظهر ذلك في أخلاق رعيته، كما بين هذا في الباب الرابع. إذن حتى يظهر في أخلاق رعيته وفي أفعالهم. وقد فسرنا معنى التخلق بالأسماء الربانية في كتابنا المترجم بعنوان كشف المعنى عن سر أسماء الله الحسنى. فإذن هذا كتاب آخر ذكره الشيخ محي الدين في هذا الكتاب، وبالتالي هذا يعني أن هذا الكتاب قد كتب في بداية يعني سيرة الشيخ محي الدين عندما كان بالمغرب قبل أن يأتي إلى المشرق. فيا أيها السيد الكريم حافظ على شريعتك واجعل ملكك خادما لها،
ولا تعكس فيعكس عليك، ولا تغفل عن النظر في كل حين في رعاية الأحكام الظاهرة والأسرار الباطنة المتولدة عنها، التي وهبها الله تعالى لك على طبقات العوالم الذين ذكرناهم في الإنسان. ثم يندرج الأمر إلى وزيرك فيكون على هذه الحالة، ثم إلى كاتبك وهو صاحب الديوان، ثم إلى كل وال في مملكتك، فعليك بكظم الغيظ وتوقير الكبير ورحمة الصغير ورؤية إحسان المحسن والغض عن إساءته والتغافل عن الزلة. الخلاصة هنا أن على الخليفة أن يتخلق بأسماء أو بخلائق الله سبحانه وتعالى، وهو الذي استخلفه كما ورد في الحديث: إن لله 300 خلق، من تخلق بواحد منها دخل الجنة. وعلى الإنسان أن يتخلق بكل أخلاق الله تعالى ويتحقق بأسمائه الحسنى. وقد وضح الشيخ هذا بهذا الكتاب الذي هو كشف المعنى عن سر أسماء الله الحسنى. فإذا تخلق الإمام بالأسماء الحسنى سرى ذلك منه إلى وزيره الذي هو العقل، ثم إلى الكاتب، ثم إلى الولاة، ثم إلى الرعية، فتصلح الرعية ويتحقق الغاية. فعلى الخليفة أو الإمام أن يكون أو أن يكتم غيظه ويوقر الكبير ويرحم الصغير وإلى آخره من هذه الأخلاق التي ذكرها هنا. ثم يتغافل عن الزلة والسقط، وذلك بأن تزل العين يوما بنظرة في فضول، أو اللسان في لفظة فضول، فيكظم الغيظ بالاستغفار والإنابة، فما وقع فيه لا كمن غمض عينه أعواما أو صمت من غير استغفار زمانا. وأما توقير الكبير فليس في الباطن للسن حظ، وإنما هو الكبر بالشرف والمرتبة، والصغر على هذا التشبيه أو على هذه النسبة. وأما رؤية إحسان المحسن فإذا أحسن إليك عامل من عمالك مثل العين والسمع، فلك أن تجزل له العطاء على ذلك من مقامه وما يليق به. تعطي كل عضو من الأعضاء جائزة على ما يقدمه من العطايا الخيرة أو الصحيحة التي جاءت في مكانها، وكذلك في غير ذلك. إذن تذكرة: والذي أوصيك به أيها السيد الكريم ألا تنفذ أمرا في ملكك حتى تنظر إلى عاقبة ذلك الأمر، فإن أعقب خيرا أمضيته وإلا أمسكت. فتأن في أمورك، أعني في الطاعات، إذ العلل كثيرة، فإن النفس قد تأمر بالطاعة لأمر ما يجب مخالفتها فيه، وهذا عند أرباب النفوس باب متسع فيه أو فيه متسع. يجب التأني حتى وإن أمرت النفس بالطاعة، لأن بعض الطاعات تكون موافقة لغرض النفس، وبالتالي قد تصرفها عن طاعة أعظم. وقد بين الشيخ هذا الأمر في باب في كثير من أبواب الفتوحات المكية، ولكن عندما تكلم عن الخواطر فقال إن بعض الخواطر يجب مخالفتها حتى وإن كانت تأمر بمندوب أو تأمر بطاعة، ولكن هناك تفاصيل يجب الرجوع إليها. نخالف، وإنما نخالف بإنجاز أو بتحقيق أمر أو طاعة أحسن. كمن مثلا أن تحدثه نفسه أن يقرأ القرآن الكريم في وقت الصلاة، يجب عليه أن يقرأ القرآن الكريم، ولكن يجب أن يصلي في وقت الصلاة ثم يقرأ القرآن الكريم، فلا يقدم شيئا على شيء، والله تعالى أعلى وأعلم. إذن عبرة: يا أيها السيد الكريم، والذي أوصيك به أن لا تتجلى لرعيتك إلا لمحة بارق،
أو خيال طارق، فإنهم لا يعرفون قدر الخلافة لقصورهم، فربما بإدامة التجلي أساءوا الأدب، بل لا يكون إلا كذلك. قال الله تعالى: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. فقد نبه على مقام القبض والتجلي هنا، إنما هو إظهار التوحيد يوما. إذن والتجلي هو إظهار التوحيد يوما ما، وفي يعني التوحيد يعني مع الرعية يوما ما، ليس في جميع الأيام، وفي نازلة ما، لا في كل الأيام ولا في كل النوازل، لأن استدامة التجلي تؤدي إلى تعطيل الأحكام والديانات، وإذا كان ذلك كذلك خرب الملك عاجلا وآجلا، فالله الله ولا لمحة بارق من التوحيد. سياسة. يا أيها السيد الكريم، طبعا المقصود هنا بالتوحيد يعني أن يظهر الخليفة وكأنه واحدا مع رعيته، يعني يزيل الحدود وبالتالي يتجلى لهم بذاته. سياسة. يا أيها السيد الكريم، اصغي إلى سياسة مدنية من أخ شفيق عليك رفيق بك، ينبغي لك عندما تريد أن تبرز لأهل مملكتك وتظهر في عالمك المتصل والمنفصل من عالم الملكوت والجبروت والشهادة، والتي سيأتي ذكرها هذه بعد قليل، وفصلها أيضا الشيخ محي الدين في كتب أخرى. فعندما تبرز لأهل مملكتك وتظهر في عالمك المتصل والمنفصل من عالم الملكوت والجبروت والشهادة، فلتقدم وزيرك العقل رضي الله عنه إلى جميع مملكتك يقوم فيهم مقامك، يعني قبل أن تبرز تقدم العقل، ويعرفهم بتجليك لهم، ويوقر في نفوسهم من هيبتك وجلالك وعظيم سطوتك ما لا تنفر نفوسهم به عنك، ويقرر لها أيضا في قلوبهم من حنانك ولطفك ورحمتك وجودك وجسيم منتك ما لا يؤديهم إلى الإدلال عليك، فيلقونك في حد الاعتدال، لا قانطين ولا مدلين بل معتدلين. إن أرادوا الانبساط عليك قبضهم ما وقر في نفوسهم من خبر رؤيتك وعظيم سطوتك، وإن أرادوا الانقباض بسطهم ما وقر في نفوسهم من حنانك ورأفتك، فهم في شهودك بين الخوف والرجاء في مقام الهيبة والأنس قد أمنوا العقاب وخافوا الإجلال، يعني خافوا ليس من العقاب، خافوا من الجلال أو الإجلال، كما قال الشاعر: كأنما الطير منهم فوق أرؤسهم لا خوف ظلم ولكن خوف إجلال. ولكن يبين الشيخ هنا أن هذا المقام لا يصح إلا في الطائفة الملكوتية الكروبية، أي هم المقربين من الخليفة، فهم الذين يخافونه أو يجب أن يخافوه إجلالا وليس خوفا من الظلم. وأما من دونهم يعني من عامة الرعية فمشاهدة العقاب تمنعهم من الإدلال. قال الله تعالى: يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، وقال أيضا: يخافون ربهم من فوقهم. فيا أيها السيد، اجعل عقوبة من عصاك على قدر مرتبته منك وقرب منزلته. ألا ترى أبا يزيد البسطامي رضي الله عنه كيف أقام سنة ما سقى نفسه شربة ماء عقوبة لها حين امتنعت عليه لأمر أراده منها لله تعالى. تكملة حكمية. أيها السيد الكريم، نزه نفسك عن الدنيا وأوصارها واجعلها خادمة لك ولرعيتك، وما الدنيا إلى جانب منصبك الذي أهلك الله إليه
المقدس عن تعلق الكونين يعني الدنيا والآخرة، فكيف عن الدنيا التي مقتها الله تعالى وما نظر إليها من حين خلقها، ناهيك من تشبيه النبي صلى الله عليه وسلم إياها بالجيفة والمزبلة، مع إخباره أنها لا تساوي عند الله جناح بعوضة، وأنها ملعونة ملعون ما فيها إلا ما كان من ذكر الله تعالى. يعني كل هذه أحاديث وردت عن النبي صلى الله عليه وسلم في ذم الدنيا واستحقار مرتبتها. فأفيجمل بهمة خليفة مثلك قد خلقه الله نورا جوهرة يتيمة أن يلحظ ببصره أو يطرف إلى جيفة أو مزبلة أو يتكالب عليها؟ وقد قال تعالى: يا دنيا اخدمي من خدمني وخدمي من خدمك. فالدنيا وفقك الله تطلبك حتى توفيك ما قدره لك الله سبحانه وتعالى من استخلفك من جاهك ورزقك وأرزاق رعيتك، يعني هي التي تطلبك لتعطيك ما خلقه الله لك فيها أو قدره لك من رزقك ورزق رعيتك. واجمل في الطلب، واسع في تخليص رعيتك وتخليص نفسك باشتغالك بما كلفك الله سبحانه وتعالى من استخلفك من الأوامر والنواهي والحدود، فعليك بالإعراض عن الدنيا تأتيك راغمة خادمة، والذي يصل إليك منها وأنت مقبل عليها هو الذي يصل إليك وأنت معرض عنها. ذكر كعب الأحبار رضي الله عنه أن الله تعالى ذكر في التوراة فقال: يا ابن آدم إن رضيت بما قسمت لك أرحت قلبك وبدنك وأنت محمود، وإن لم ترضى بما قسمت لك سلطت عليك الدنيا حتى تركض فيها ركض الوحش في البرية، ثم وعزتي وجلالي لا تنال منها إلا ما قدرت لك وأنت مذموم. فعلق الراحة، هنا ينتهي كلام كعب الأحبار ثم يستأنف الشيخ فيقول: فعلق الراحة بالقلب مع البدن، إذ لا يصح طلب شيء من غير إرادة، إذ هي المحركة للباعث على البحث والتفتيش، والإرادة من خاصتك المصرفة لعامتك. يعني الإرادة هي من الأمراء التي تصرف الأعضاء فلا تشغلها في غير ما هي له، فإن تصرفت في المضمون يعني والذي هو الرزق المضمون تصرفا كليا لم تتهيأ لامتثال أوامرك عليها، وعند عدولها عن ذلك كنت لئيما على رعيتك على ما يرد في داخل الباب، حيث سيبين الشيخ أن بعض الأمراء يكونون لئيمين على رعيتهم، وبعضهم يكونون أسخياء، وبعضهم يكونون لئيمين على أنفسهم، وبعضهم يكونون أسخياء على أنفسهم. فإذا سيبين هذا داخل الكتاب داخل هذا الباب. فالله الله أيها الإمام اجهد أن لا تتعلق لك إرادة إلا بمراد محبوبك ومطلوبك وهو الله سبحانه وتعالى من جهة ظاهر الأمر وباطن الإرادة بعد وقوع المراد. بعد وقوع المراد المؤدي إلى العلم بأن ذلك الواقع لولا ما سبق في العلم على ذلك وتعلقت به الإرادة لما وقع على ذلك الوصف، مع جواز تبدله في نفسه في وقوعه على غير ذلك. يعني في نهاية الأمر لا يقع إلا ما يريده الله سبحانه وتعالى. فإذا تقرر هذا فإني أضرب مثالا لمن لم يفهم من عالمك وولاتك فيما تقدم من طلب الرزق الذي لا بد منه مثلك. إذن هنا سيضرب الشيخ محي الدين مثلا يعني لمزيد من الإيضاح، لأن هناك من يعترض ويقول: إذا لم أشتغل بالرزق فمن أين أعيش ومن أين آكل؟ فلا بد من السعي ولا بد من الطلب وهكذا.
فيكون هذا مبررا للزيادة والتفرغ للطلب بدلا من التفرغ للعبادة، أو يعني أن تعطي الدنيا حقها أكثر مما تعطي حق الآخرة. فإذا يعني هذا باب للنقاش، ولذلك سيبين الشيخ محي الدين هنا بمثل جميل أن هذا المنطق غير صحيح، فيقول: مثلك في طلب الدنيا والإعراض عنها والقرب منها والحق سبحانه ولله المثل الأعلى. يعني مثلك بالنسبة إلى الحق سبحانه ولله المثل الأعلى مثل رجل صرف وجهه للشمس فرجع ظله خلفه، فقصد نحو الشمس فأتبعه ظله، ولو لم يلحقه ولا نال منه إلا ما حصل تحت قدميه. يعني عندما يكون الشخص مواجها للشمس يكون ظله خلفه وجزء منه تحت قدميه، فإذا مشى بجهة الشمس أو نحو الشمس يتبعه ظله ولا يدرك منه إلا ما هو تحت قدميه. وفي الاستواء أعني استواء الشمس في قبة الفلك على رأس الرجل سر لا ينكشف ولا نودعه كتابا. يعني خاصة هذا الكلام يصح عندما تكون الشمس مستوية لحظة الزوال فوق رأس الرجل فيكون جميع ظله تحت قدميه، والله تعالى أعلى وأعلم. إذن وهو موجود في قوله تعالى: ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. قال المؤلف رضي الله عنه: ثم نرجع إلى المثال فنقول: ثم هذا الرجل المضروب مثل عليه الآن إن أقبل بوجهه على ظله واستدبر الشمس وجرى ليلحق ظله فلا هو يلحق الظل وقد فاته حظه من الشمس، وهم الذين قال الله جل اسمه فيهم: ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. يعني هم تركوا النور وراءهم، فيوم القيامة يقول لهم: ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. وما لحق بالظل إلا ما تحت قدميه، يعني في كلا الحالتين لا يأخذ من ظله إلا ما تحت قدميه، وهو الحاصل له في استدباره الظل. فأنت ذلك الرجل، والشمس وجود الحق، والظل هو الدنيا، وما حصل تحت قدميك القوت الذي لا بد منه، يعني وهو رزقك. وهنا أحاديث أخرى عن النبي صلى الله عليه وسلم تؤكد هذا المعنى، يعني يمكن قراءتها لمن يريد. إذن يا أيها السيد الكريم، وهل خلقت الدنيا إلا من أجلك؟ وخلقك الله سبحانه من أجله فأوجدك له، وأوجد الأشياء لك. أنزل الله سبحانه وتعالى في التوراة قوله: يا ابن آدم خلقت الأشياء من أجلك وخلقتك من أجلي، فلا تهتك ما خلقت من أجلي فيما خلقت من أجلك. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وقال أيضا: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله. وقال تعالى أيضا: الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون، والخيل والبغال والحمير لتركبوها، إلى أمثال هذه الآيات مما لا يحصى في القرآن كثرة. تتميم. إذن هنا أيضا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم حيث قال: إذا أراد الله بعبد خيرا زهده في الدنيا ورغبه في الآخرة وبصره في عيوب نفسه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. تتميم. يا أيها السيد الكريم، تحبب إلى رعيتك واجزل العطايا لهم لكل صنف ما يصلح به، وذلك بأن تمنعه من المحارم وتجزل لهم مواهب الطاعات على قدر الاستطاعات. وتذكر قول من استخلفك وهو الله سبحانه وتعالى حيث قال: يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم. وقال أيضا:
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. فهاتان الآيتان شملتا خاصتك وعامتك، يعني هؤلاء الأعضاء منهم الخاصة ومنهم العامة، فالسمع والبصر والفؤاد هؤلاء من الخاصة، ومثلا الأيدي والأرجل هم من العامة. فهاتان الآيتان شملتا خاصتك وعامتك. ولا تمشي في الأرض مرحا، آية أخرى، ولا تمشي في الأرض مرحا وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. إذن هذه آيات وأيضا حكم، أوامر من الشيخ محي الدين. وتفقد النفس الأمارة واللوامة، واجعل وزيرك يتلطفها في كل حين ويسوسها، فإنها مدبرة باديتك أو بادية مملكتك، فإنها لا تلقي للحواس إلا ما يلقى إليها، كان خيرا فخير وإن كان شرا فشر، فتصلح عند ذلك مملكتك. يعني إذا أصلحت نفسك فهي تصلح باديتك، فتصلح عند ذلك مملكتك، وتكثر جباياتك من الخيرات وهي المشاهدات والعلوم، وتظفر بأعدائك. فاجعل أبدا همتك في إصلاح الأقرب فالأقرب يقل شغبك وتعبك. وسلط الصالح على الفاسد يصلحه، وإياك أن يكون ذلك بالخوف الشديد فتزيدهم نفورا، حيث قال تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإن النفوس مجبولة على حب من أحسن إليها. سياسة. أيها السيد الكريم، ينبغي لك، بل هو آكل عليك، أن لا تضع شيئا في غير موضعه، ولا تبرز شيئا إلا في وقته المعهود عندهم، وإياك وخرق العادة، وعند مسيس الحاجة إليه ليكون القبول، يعني لا تبرز شيئا إلا عند مسيس الحاجة إليه ليكون القبول أو القبول عليه أشد، إذ العادة وفرت الدواعي إلى ذلك الوقت لظهور ذلك الأمر المنتظر. مثل لو خرق الله العادة بنزول المطر في غير وقته واستدامة الصحو في غير وقته، أدى ذلك إلى القنوط والكفر والكفران، فهم مع الإحسان يبغون في الأرض فسادا، فكيف بالإساءة؟ وإن ظهر مثل هذا في سنة فلأمر ما وعدل منه تعالى، ابحث عنه تجده، فتخلق بهذه الأوصاف تكن لك السلامة دنيا وآخرة. قال المؤلف رضي الله عنه: إذا هممت بأمر فقل إن شاء الله، كما قال تعالى: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. ولا تتألى على الله، ولا تنقض الأيمان بعد توكيدها، ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم واحذر القرناء السوء، فإنهم يأكلون درهمك ويقربون للنار لحمك ودمك، فلا تصحب إلا خليلا تجد معه الزيادة في دينك، فإن رأيت في صحبته النقص في ذلك فبئس القرين، وهو أكبر عدو لك، فاحترز منه في ملكك، فإنه يكون سبب خرابه، وهذا القرين فيك هو هواك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: جاهد هواك فإنه أكبر أعدائك. والحديث هو: جاهد هواك كما تجاهد أعدائك. وقال سبحانه وتعالى: قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، وهو أي الهوى أقرب الكفار إليك، فاشتغل به وإلا اشتغل بك، فإن السباع العادية تهدم بادية مملكتك وتورثك الغم الدائم. وهل يهدم أو هذا يهدم دينك أيها السيد الكريم؟
إذا انتهى الكلام هنا. وهذا يهدم دينك. أيها السيد الكريم، أوصي وزيرك وحاجبك أن لا يدخل عليك من الصفات التي هي جباياتك إلا صفة تتحقق فيها أنها نتيجة عن مقدمتين صحيحتين ضرورتين، وفرع عن أصلين كريمين مستقيمين. فهذا يعني أمر مهم جدا، وذلك أن العالم كله مبني على هذا التثليث الذي ذكرناه في أكثر من مكان، وخاصة في قراءة فصوص الحكم. فلا بد من مقدمتين لتكون النتيجة. فإذا كانت المقدمتين صحيحتين تكون النتيجة صحيحة، وإذا كان الفرعين الذين هما كالأب والأم كريمين فيكون النتيجة أو النسل منهما أو الناتج عنهما أيضا كريم. فإن من الصفات ما ترد عليك به النفس مما يعطيها الهوى لتسلك بها، فتأتي إليك بها في أحسن صورة تكون وباطنها ضد ذلك. فالنفس يعني تظهر لك نتائج أو صورا أو خيالات ظاهرها جميل ولكنها باطلة. فيعني إذا أخذتها وقبلتها وبنيت عليها أدى هذا إلى الانحراف. حتى إن اختبرت ذلك وجدت صحته، يعني يجب أن تمرر كل هذه الصور والخيالات على الوزير الذي هو العقل، ولا تدخلها حتى لا يدخلها عليك إلا بعد التأكد من صحتها. فتحفظ. فإذا جاءتك النفس يعني بصفة ودخلت عليك فانظر سابقتها وعاقبتها بالأدلة الواضحة الشرعية والعقلية والعادية. يعني انظر بهذه الأدلة حسب الشرع وحسب العقل وحسب العادة أو العرف، واسبرها في محك النظر ومجاري الفكر، وزنها بمعيار العلم، وتفرس فيها ما تعطيك الأدلة المنطوية، الأدلة المنصوبة للفراسة، فإن كانت تعقب خيرا فتجلى أو فتحلى بها، وإن كانت خلاف ذلك فاقتلها قتلك الصفة التي هي أو التي نبهنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله: إياكم وخضراء الدمن، فالشيء ضرورة إنما يعقب بحسب أصله وإليه يرجع. تنبيه: حافظ على ذاتك الشريفة الروحانية واعرف قدرها لأي شيء وجدت وما المراد منها، وإن أمكنك ألا تصرفها في قيام وقعود وحركة وسكون وأشباه ذلك من جميع أفعالك إلا عن أمر إلهي علوي فافعل ذلك، وهذا عزيز طبعا إلا لمن وفقه الله. فتحقق كما قال الخضر: وما فعلته عن أمري. فنظر نظرة في النجوم فقال: إني سقيم وما ينطق عن الهوى. يعني يجب الاتصاف بهذه الصفات العلوية التي اتصف بها الأنبياء وكبار الأولياء. وإياك وإنفاذ أمر في ملكك حتى تشاور فيه وزيرك، فإن في مشاورتك إياه تثبت مودتك في قلبه، والمودة تورث الشفقة، والشفقة تورث النصح، والنصح يورث العدل، وبالعدل بقاء المملكة. هكذا ينبغي أن يكون صفات الإمام وأحواله، وإلا يهلك ويهلك. باب، هذا ليس باب جديد وإنما هو من ضمن هذا الباب. لا يخلو الإمام أن يكون واحدا من أربعة، وبالجود ظهر الوجود ودام. قالت الحكماء: الملوك أربعة لا خامس لها: ملك سخي على نفسه سخي على رعيته، وملك لئيم على نفسه لئيم على رعيته، وملك سخي على نفسه لئيم على رعيته، وملك لئيم على نفسه سخي على رعيته. إذن يعني 4 أصناف بحسب السخاء وضده الذي هو اللؤم. فإما أن يكون لئيما على نفسه وعلى رعيته، وإما أن يكون لئيما على رعيته وسخيا على نفسه، وإما أن يكون
لئيما على نفسه وسخيا على رعيته، وإما أن يكون سخيا على نفسه سخيا على رعيته، وهو المطلوب كما سيبينه الشيخ رضي الله عنه. إذن ولا يخلو ملك من أحد هذه الأوصاف. كذلك هذا الخليفة الذي هو الإمام لا يخلو من أحدها، ولم يزل العارفون بالله تعالى على قديم الزمان يتتبعون أنفسهم بالنظر والاعتبار لتصحيح النسختين، فنقول ظهر لنا في الوجود الإنساني علم وهو مقام الجمع، وعمل وهو مقام التفرقة. يعني العمل فيه الضدين الأمر والنهي، والعلم هو التعلق بالله سبحانه وتعالى وهو مقام الجمع. فالتفرقة هي حد الكرسي، والأول الذي هو العلم هو حد العرش. فيرد الوتر إلى الكرسي الذي هو موضع القدمين، فيكتسب الشفعية إلى الأرض. وهذا الملك هو الليلة المباركة التي يفرق فيها كل أمر حكيم. فيا أيها السيد، إن كنت صاحب علم وعمل فأنت سخي على رعيتك سخي على نفسك، وإن كنت لا صاحب علم ولا عمل فأنت لئيم على نفسك ورعيتك، وإن كنت صاحب علم لا صاحب عمل فأنت سخي على نفسك لئيم على رعيتك، وإن كنت صاحب عمل لا صاحب علم فأنت لئيم على نفسك سخي على رعيتك. وهنا سر منعنا عن كشفه تركناه لأهل الأذواق والتحقيق، وانحصرت الأقسام، ولعل معترضا يقول نسلم القسمين وهما قولك صاحب علم وعمل فإنه العالم العامل، ولا صاحب علم ولا عمل وهو عكسه، ولا نسلم القسمين الآخرين. يعني ربما يعترض ويقول قد علمنا أن هناك من هو صاحب علم وعمل، وهناك من هو لا صاحب علم ولا صاحب عمل، ولكن كيف يكون من هو صاحب علم ولا عمل أو صاحب عمل ولا علم؟ فنقول له الأقسام صحيحة واضحة، وذلك أن الأرواح نعيمها بالعلوم والمكاشفات، والأجسام نعيمها بالمحسوسات من المطعومات والمشمومات، وعذابها بأضداد هذه. فإذا سلمت القسمين فيلزمك أن تسلم القسمين الآخرين، وذلك أن الذي هو صاحب عمل لا صاحب علم فإنه المقلد، وهو صاحب عمل وليس لروحه علوم يلتذ بها. يعني المقلدين من المؤمنين وهم العاملين لا عن علم، وهذا وإن كان جيدا ولكنه ينقص العلم، فهم ليس لهم علوم يلتذون بها أو تلتذ بها أرواحهم، فإنما هي مسجونة مقيدة بالنظر إلى ما يؤول إليه محلها من نعيم الجنان، ولا نقول إن هذا صاحب علم. وأما القسم الآخر وهو صاحب علم لا صاحب عمل، فهو العالم المرتكب الشهوات والمسخر أو المسخر نفسه في المحرمات، فإن روح هذا العالم متنعم بما يكشف له من العلوم، ورعيته معذبة بما ارتكبت من المحارم المودية إلى دار البوار. فتدبر هذه الأقسام ترى الحكمة البالغة. ثم لنا أن نبين ما نريده بالسخاء واللؤم في هذا الموضع وفي حق هذا العالم، يعني العالم الإنساني المودع في هذا الكتاب. فنقول إن السخاء بذل الشيء عند الحاجة إليه من غير زيادة ولا نقصان، هذا هو الحد. السخاء هو بذل الشيء عند الحاجة إليه من غير زيادة ولا نقصان، واللؤم في هذا بذل الشيء من غير حاجة إليه مع الحاجة إليه، أو منع الشيء مع الحاجة إليه، يعني إما بذله أو منعه، إما بذله من غير حاجة أو منعه مع الحاجة. فمن جاوز فقد أفرط، ومن قصر فقد فرط، وكلا طرفي قصد الأمور ذميم. وفي ذلك أقول شعرا:
جرى مثل دل السماع مع الحجى عليه على مر الزمان قديم. مع الحجى يعني مع العقل. توسط إذا ما شئت أمرا فإنه كلا طرفي قصد الأمور ذميم. فقف رحمك الله عند هذا الحد، فظاهر الخليفة عمل وباطنه علم، وظاهره حد وباطنه مطلع. والرعية على قسمين، بادية وحاضرة. فالبادية عالم الشهادة المنفصل في حق فالبادية عالم الشهادة المنفصل في حق المتبوع المحمدي. والحاضرة على قسمين، خواص وعوام. فالعوام عالم الشهادة المتصل، إذن هذا عالم الشهادة المنفصل ثم عالم الشهادة المتصل، وهي البادية في حق غير المتبوع. والخواص على قسمين، عالم العقل وعالم النفس. فعالم النفس ينقسم قسمين، مطيع وعاص. فالمطيع يسمى عالم الجبروت، وعالم النفس على الجملة هو البرزخ عندهم. والعاصي هم أعداء هذه المدينة الذين ذكرناهم. وعالم العقل على قسمين، محجوب وغير محجوب. فأصحاب الأوصاف محجوبون وهم عالم الملكوت، هم أصحاب المقامات. قال الله تعالى: وما منا إلا له مقام معلوم. وغير المحجوب هم أصحاب السلب، عرائس الله المخبوؤون عنده، يعني مسلوبون عن أنفسهم، مخبوؤون عنده في خزائن غيوبه، حجبهم غيرة عليهم حتى لا يعرفهم سواه كما لا يعرفون إلا إياه. وهم في المقام الذي يعبر المحققون عنه بالفناء الثالث المحق الكلي، وهم خواص هذه المدينة. فانظر في هذه الأقسام ترشد، وسيأتي ذكر أو وصف بعضهم في الأبواب التالية. ترشد إن شاء الله تعالى. يا أيها السيد الكريم، إذا تحققت هذا فابذل لكل عالم من هذه العوالم ما يحتاج أو ما يحتاج إليه على حسب ما حددت لك آنفا، وكذلك لنفسك، فتكون في المقام المحمدي صاحب علم وعمل، وهو الكمال. والسخاء كل السخاء الزهد فيما في أيدي الناس. فما أحبت رعية مليكها حتى زهد فيما عندها. والسخاء يورث المحبة، والمحبة تورث القربة، والقربة تورث الوصلة، والوصلة تورث الجمع. وهنا إشارة مضمونة تحت حجاب الغيرة، فكذلك ينبغي لك أن تزهد في جميع أفعالك. يعني هنا إشارة لكنه وضحها وأشار إليها، مع أنه قال أنها مضمونة لصعوبة إدراكها. فينبغي لك أن تزهد في جميع أفعالك وأقوالك واعتقاداتك، يعني ليس فقط الزهد فيما لدى الرعية وهي يعني ما يخص الدنيا، وإنما تزهد أيضا في أفعالك وأقوالك واعتقاداتك، وتبني البيت وتوقد السراج وتضرب الستارة وتبرز الصور. تبدو لك الحكمة الإلهية وتلوح لك الحقائق على ما هي عليه. وموضع هذا من الكتاب العزيز: والله خلقكم وما تعملون. يعني الخلاصة أنك ترجع كل شيء إلى الله تعالى. فكما أن الإنسان إذا ترك ما للناس عند الناس أحبه الناس، كذلك إذا تركت ما لله عند الله ولم تطمع فيه، يعني لا تنسبه لنفسك ولا أضفت شيئا إلى نفسك من جميع أفعالك، كنت على الحقيقة زاهدا بأفعالك وعلى التوحيد راشدا. فاسعى في اكتساب هذه الأوصاف، تكن من أهل الاتصاف. وقديما خبرت الناس في أوطاننا وأوطانهم، فلم أرى لديهم أعظم قدرا ولا أكبر خطرا ولا أجل في نفوسهم من رجل طال صمته وقل كلامه وإن تكلم بالحكمة. يعني حتى وإن تكلم بالحكمة فإن القلة منها أحسن من الكثرة، وأقبل لنفوسهم حذر السآمة
وهو حد السخاء المتقدم، يعني أن تعطي الشيء في وقته عند الحاجة. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل أصحابه بالموعظة مخافة السآمة عليهم، وكذلك ينبغي للوارثين أن يكونوا، وكذلك لم أر أعظم عندهم ولا أجل في نفوسهم وأحب إليهم من رجل زهد فيما بأيديهم واحتجب عنهم ولم يظهر لهم إلا عندما يعرف أن الحاجة قد مستهم للنظر إليه، فحينئذ يظهر لهم، تظهر لهم على قدر ما قدمت لك في أول الباب. فكل شيء نريده في ذلك المقام قبل، أو كل شيء تريده في ذلك المقام، يعني عندما تظهر على الحد المطلوب كل شيء تريده قبل لتعطش النفوس إليه. فإن أقبلوا عليك بشيء من دنياهم فارغب عنها وردهم على فقرائهم، يعني رد ذلك على فقرائهم. فإن أبوا إلا أن يعطوك، يعني إلا بوساطتك، فخذ منهم وادفعه لفقرائهم على علم منهم بذلك. هكذا يكون أو تكون حالة الإمام، وبها يعظم عند أهل مملكته. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. فهذا هو نهاية الباب الخامس، يتلوه إن شاء الله تعالى الباب السادس في العدل، وهو قاضي المدينة القائم بأحكامها. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. إذن كان هذا قراءة الباب الخامس من كتاب التدبيرات الإلهية في إصلاح المملكة الإنسانية لسيدي الشيخ الأكبر محي الدين بن العربي رضي الله تعالى عنه وأرضاه. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.